ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب اللحد والكفن إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن لتنهرن غريبا حال غربته الدهر ينهره بالذل والمحن سفري بعيد وساد لن يبلغني وقوتي ضعفت والموت يطلبني ولي بقايا ذنوب لست أعلمها الله يعلمها في السر والعلن ما أحلم الله عني حيث أمهلني وقد تماديت في ذنبي ويسترني تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني يا زلة كتبات في غفلة ذهبات يا حسرة بقيات في القلب تحرقني دعني أنوح على نفسي وأندبها وأقطع الدهر بالتذكير والحزن دع عنك عدلي يا من كان يعذبني لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني دعني أسح دموعا لا انقطاع لها فهل عسى عبرة منها تخلصني دعني أسح دموعا لا انقطاع لها فهل عسى عبرة منها تخلصني كأنني بين كل الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني وقد أتوا بطبيب كي يعالجني ولم أر الطب هذا اليوم ينفعني واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هوني واستخرج الروح مني في تغررها وصار ريقي مريرا حين غررني وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس وجدوا في شرى الكفن وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل ياتني يغسلني وقال يا قوم نبغي غاسلا حذقا حرا أديبا نريبا عارفا فطني فجاءني رجل منه فجردني من الثياب وأعراني وأفردني وأودعوني على الألواح منطرحا وصار فوقي خرير الماء ينظفني وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا ونادى القوم بالكفن وألبسوني ثيابا لا كمام لها وصار زاد حنوط حين حنطني وأخرجوني من الدنيا فوأسفا على رحيل بلا زاد يبلغني وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخالف من يشيعني وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصال ثم ودعني صلوا علي صلاة لا رجوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني وأنزلوني إلى قبري على مهلي وقدموا واحدا منهم يلحدني وكشف الثوب عن وجهي لينظرني وأسبل الدمع من عينيه يغرقني فقام محترما
بالعزم مشتملا وصفف اللبن من فوق وفارقني وقال خل عليه الترب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني وهالني صورة في العين إذ نظرات من هول مطلع ما قد كان أدهشني من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فافزعني وأقعدوني وجادوا في سؤالهم ما لسواك إله من يخلصني ما لسواك إله من يخلصني فمن علي بعفو منك يا أملي فإنني مثق بالذنب مرتهني فمن علي بعفو منك يا أملي فإنني مثق بالذنب مرتهني تقاسم الأهل مالي بعدما انصرفوا وصار وزري على ظهري فأثقلني واستبدلت زوجتي فعلا لها بدني وحكمت على الأموال والسكن وصيرت ولدي عبدا ليخدمها وصار مالي لهم كلا بلا ثمن فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فنها في الأهل والوطن وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الحنط والكفن خذ القناعة من دنياك وارض بها لو لم يكن لك إلا راحة البدن زارع الخير تحصد بعده ثمرا يا زارع الشر موقوف على الوهن يا نفس كفي عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسن ثم الصلاة على المختار سيدنا ما وضع البرح في الشام وفي اليمن والحمد لله ممسينا ومسبقنا بالخير والعفو والإحسان والمنن.